هناك حجة متداولة يستخدمها الكثير من المسلمين في الدفاع عن معتقداتهم، وهم يعتقدون أنها حجة قوية وداحضة، وهذه الحجة هي اللجوء للأقل شرًا. المنطق في هذه الحجة هو: بما أن التشريع أو المعتقد الحالي أقل شرًا من السابق، إذن هو الاختيار الأفضل. بما أن ما نطبقه الآن ليس ببشاعة البدائل الأخرى، إذن هو الاختيار الأصوب. المسلمون يستخدمون هذه الحجة كثيرا في تبرير العبودية وتبرير نصف الميراث للمرأة وغيرها من الجدالات. مثلا قبل الإسلام كان العبيد يعاملون معاملة سيئة ولم يكن لهم أي حقوق، ثم جاء الإسلام وكرم العبيد وأعطاهم حقوقا لم تعط لهم في أي ديانات أخرى. الاستنتاج هنا كالتالي: بما أن منح العبيد حقوقا هو اختيار أقل شرا من عدم منحهم أي حقوق، إذن هذا هو الاختيار الأعدل والأصلح. المسلمون يستخدمون هذا المنطق لتبرير العبودية. ومثال ثاني: قبل الإسلام المرأة لم يكن لها ميراث، ثم جاء الإسلام وأعطاها نصف مال الرجل. الاستنتاج هنا كالتالي: بما أن إعطاء المرأة نصف ما يرث الرجل أقل شرا من عدم إعطائها أي ميراث على الإطلاق، إذن هذا هو الاختيار الأعدل والأصلح. المسلمون يستخدمون هذا المنطق لتبرير إعطاء المرأة أقل مما يأخذ الرجل. ما المشكلة في هذه الحجة وفي هذا المنطق؟ ظاهريا تبدو حجة سليمة ومقبولة، فعندما نتعرض لعدة اختيارات من الواجب الأخلاقي أن نختار أقلها شرا وظلما وضررا عندما نكون مجبرين على الاختيار. لو أنت مثلا مجبر أن تختار بين قتل إنسان بريء أو قتل 3 أبرياء، وإلا جميعهم سيقتلون، الاختيار الأقل شرا وضررا هنا هو قتل إنسان واحد فقط بدلا من 3. ولكن هذا لا ينفي أبدا كونه شرا. نعم هو أقل شرا، ولكنه لا يزال اختيارا شريرا. طبعا يفضل ألا نقتل أي إنسان من الأساس، ولكن لو كنا مجبرين فعلينا اختيار الأقل شرا. بالنسبة للعبودية، نعم معكم حق في هذه النقطة. العبودية مع بعض الحقوق أقل شرا من العبودية دون حقوق، ولكن هل هذا بالفعل هو الاختيار الأقل شرا؟ هل الاختيار ينحصر فقط بين عبودية دون حقوق وعبودية ببعض الحقوق؟ ألا توجد أي بدائل أخرى؟ لماذا تتجاهلون وجود بدائل أخرى أقل شرا من اختياركم، بل حتى ينعدم فيها الشر والظلم، كتحريم العبودية بشكل قطعي؟ أليس هذا أقل شرا من امتلاك العبيد وإعطائهم بعض الحقوق؟ استخدام حجة الأقل شرا للدفاع عن العبودية تبطل نفسها بنفسها، لأن هناك ما هو أقل شرا منها. أما بالنسبة للميراث، نعم معكم حق في هذه النقطة. حصول المرأة على نصف ما يأخذ الرجل أقل شرا من عدم حصولها على أي ميراث من الأساس، ولكن هل هذا بالفعل هو الاختيار الأقل شرا؟ هل الاختيار ينحصر فقط بين نصف ميراث ولا ميراث على الإطلاق؟ ألا توجد أي بدائل أخرى؟ لماذا تتجاهلون وجود بدائل أخرى أقل شرا من اختياركم، بل حتى ينعدم فيها الشر والظلم، كمنح كل مستحق ما يستحق حسب احتياجه وجدارته بغض النظر عن عضوه التناسلي؟ أليس هذا أقل شرا من توزيع الميراث بناء على الأعضاء التناسلية بغض النظر عن الحاجة والجدارة؟ استخدام حجة الأقل شرا للدفاع عن نصف الميراث للمرأة تبطل نفسها بنفسها، لأن هناك ما هو أقل شرا منها. الأقل شرا لا ينفي كونه شرا، الأقل شرا لا زال شرا. لو اضطررت أن تختار فطبعا اختر الأقل شرا، ولكن في معظم الأحيان أنت لست مضطرا أن تختار، والاختيار ليس محصورا على اختيارين. هناك اختيارات أخرى، إما أنك لم تطلع عليها أو أنك تتجاهلها. لو قدم إليك إنسان اختيار بين شرين، الاختيار الأقل شرا بالفعل هو عدم الاختيار من الأساس، فبدلا من أن ترضى بشر أو نصف شر لا ترضى بالشر من الأساس.
ابحث عن بدائل أخرى وفكر خارج الصندوق. نعم، ما هو أقل شرا قد يؤدي إلى وضع أحسن، ولكن لماذا نتوقف عندها؟ لماذا لا نكمل البحث للوصول إلى الأحسن والأحسن والأحسن؟ بالنسبة لمن سيقول لا يوجد ما هو أقل شرا من كلام الخالق لأن كلام الخالق هو العدل المطلق. أولا، هذا فقط صحيح لو استطعتم أن تثبتوا أن آراءكم ومعتقداتكم الظالمة هي بالفعل كلام الخالق. ثانيا، هل الخالق العادل يبيح استعباد الناس بعضهم البعض؟ اسأل نفسك بمنتهى الأمانة وكن صريح في جوابك. لو العبودية كانت محرمة في القرآن بشكل حتمي وواضح، هل كان ذلك سيكون أفضل وأعدل؟ هل كانت مهمتك حينها في الدفاع عن حرمة العبودية ستكون أسهل وأبسط من دفاعك عن إباحة العبودية؟ لو الإجابة لا، إذن أنت تبيح وتبرر شراء الإنسان لأخيه الإنسان وبيعه كسلعة في الأسواق، وتزعم أن الخالق هو من أباح ذلك. ولو الإجابة نعم، فكيف لك أنت أن تكون أعدل من الخالق؟ إلا إذا كان الخالق ليس هو من أباح العبودية من الأساس.